شو اللي ذكرك فيني؟ يعني بعد كل هالسنين ليش عم تتصل فيني؟ الشغلة ما بدها شرح يا زياد بيك. أنا بدي أشوف ابني اليوم. قلت لي بدك تشوف ابنك؟ وأنت مفكر إني رح خليك تجي تشوفه؟ أنت لازم تفهمني زياد بيك، لأنه أنت كمان أب. انسى هالموضوع ولا تفتحه، الكل بيعرف إنك ميت، وهلأ من كل عقلك عم تدق وجاي تطلب هالطلب؟ تعبت من الندم وتعذيب الضمير، وهلأ بدي أشوف ابني ومرتي كمان واشرح لهم الموضوع. يمكن أنت نسيان إنه هالموضوع اتفقنا عليه من زمان كتير يا نادر، وهي القصة خلص تسكرت بقى. ما في شي تسكر زياد بيك، حضرتك اللي نهيت هذا الموضوع. بس ما تسكر، أنا من سنين عم أتعذب. نادر، أنت غلطت ولازم تتحمل نتيجة غلطك، وما حدا جبرك، بقى لازم تتحمل يا نادر. يعني بكل بساطة اللي عم يصير فيك من إيديك. إيه بس الكل بيغلط. وهلأ صار وقت إني صلح هالخطأ. نحن بكرة الصبح لازم نلتقي. أنا نازل بأوتيل قريب عليك، استنى تليفون مني، نقعد براحتنا وبنحكي بهالموضوع. من الصبح عم بطبخ لعمي وهلكت وأنا عم بشتغل مشانه وما قال لي شكرا يا بنتي. لو قيمك من هالشي، أنا جبت له بنتين بجننوا وما هامه، ما عاجبه شي، قال شال الخاتم وعطاه لديما خانم. حياتي بكرة بجيب لك أحلى خاتم. لا تاخذ الموضوع مسخرة يعقوب، هذا الخاتم غير كل شي. ما سمعته كيف قال هدية من أمه؟ لا تاكلي هم، هالخاتم رح جيب لك إياه. كيف بدك تجيبه؟ طولي بالك، القصة بدها صبر، وإلا ما يجي يوم واستلم أنا كل شي، بس اصبري. والله أنت دايماً بتعدلي نفس الحكي، يعني لو بإيدي القصة بجيب له ولد من زمان، بس الله ما طعمنا غير بنات. خلص سكر على السيرة بقى. بس هديك البنت شو قصتها؟ ما شفت قديش عامل لها قيمة أبوك؟ نزلها على العشاء. هي ما فهمتها عن جد، من وين طلعت؟ ما بعرف، بس متأكدة في وراها سر. هذا بابا. أمرني بابا. يعقوب تعال على مكتبي فورا. خير شو في؟ تعال. شو بده منك أبوك؟ والله ما بعرف، بس الظاهر في شي مهم. لا تضل هيك مثل اللعبة، ورجيه شخصيتك. بلا سخافة شكران. نحن حياتنا ما كانت هيك، كل شي تغير فجأة. بالأول رفيف، وبعدين هداك الزلمة المسلح. يمكن تكون معتبرني السبب بكل هدول، لأنه فكرة الأم الحاضنة فكرتي أنا، بس أنا ما كنت عرفانة إنه رح يصير كل هالمشاكل. أنا بس حبيت إني أكون أم، وحبيت إنه يكون عنا ولد. مالك ذنب منوب، لا تلومي حالك على الفاضي. عمران أنا كتير كنت خايفة اليوم، وآسفة إذا ضايقتك بالحكي اللي قلته. قبلت اعتذاري حبيبي؟ طبعاً. بحبك، صدقني بموت فيك. أنا بحبك يا روحي، بحبك. أنت حياتي كلها. عجبك الخاتم؟ حلو.